Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yeen mbok juliti, yeen mbok talibe yi. Tay ji nak ñi ngi fi ci studio Khatamatul Munajat and ak jëm ju ñu wax Serigne Shuaib Mbake, Ibn Serigne Muhammad Al-Fadil Mbake, Ibn Serigne Shuaib Mbake, Ibn Khadim Rasulillah. Mu fasiyene ñew. Barke la ci xassidu ku ñi wax Asma Ahlul Badr. Mi ngi depo aljuma ñaar fukki fan ak ñent ci wéru Sha'ban 1439 muy 11 mai 2018. Ñu ngi ñaan ci barke xassida gi kep ko xamni tewlo nga xassida gi yalla nu borom jéggal say bakkar bañ la ko topati ba faaw barke borom tuba bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim mubarak al-ibtida'i maymun al-intihaa bismillahir rahmanir rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman hasbunallahu wa ni'mal wakeel bismillahir rahmanir rahim بسم الإله قد بدأت راجيا منه تعالى أن أكون ناجيا سبحانه ربا بأهل بدري رفع دين المصطفى ذي القدر محمد صلى عليه بسلام بآله وصحبه الجال الظلام أسأله بحق بسم الله تسخيره لي ذوي الملاهي له توجهت مع الرجال أسد العدى المزحزه الأوجالي له توجهت بمن قد صبروا على العدا ومن سواه أدبروا هو الذي نصرهم وأيدا وجاهدوا العدا جهادا جيدا أكرمهم بالعفو والغفران إذ قاتلوا العدا ذوي الخسران له توجهوا بالاحتساب وكرموا بعدم الحساب رضي عنهم المكرم الغفور إذ ذوخوا بإذنه ذوي النفور حتى الكريم جملة الخطايا عنهم وساخ لهم العتايا من أمني من العدا بغدري فهو مبارز لأهل بدري أكرمني الله بكونهم معي وليس لي في غيره من مطمعي ناجيته سبحانه وأرتجي منه تعالى فتح كل مرتجي أسأله وهو الرحيم أن يجيب جملة ما مني بدا فهو المجيب له تضرعي له التجائي وأرتجي اليوم قضى حوجائي رجوت من رب رحيم كان لي وقادني له وسري صان لي حوزي في الدارين ما أشاء بكونه يخلق ما يشاء يسوق للمنى بلا حسابي كما له كلي ذا احتسابي مصليا على النبي محمد وآله وصحبه والحمد باسم إلهي القريب والمجيب مصليا على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لما يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى شكر بذا النظم لمن يعطي شفاء أشكره جل بلا انتهاء مع الرضا والحب والثناء له أتوب من جميع ذنبي مستشفعا إليه بالمحبي له ذهابي وبه رجوعي له تضرعي له خشوعي هب لي يا قهار قهر كل من لم يهوني ولي رضه حيث عن أجب دعائي بجاه المتبى وكف عني العدا والعتبى ليستجبت وكفيتني العدا وأبدا لست تريني من عدا ربي به ثبت فؤادي باليقين ورم أمري ولتكن لي كل حين حد جانبي ولي طيب زمني وبنفع الخلق ووسعتني من علي بسلامة البدن وبسلامة المكان والعتن اجعل بيوتي مساجد تزيد تقربي لك وجنبني المريد نزع جميع ما حويت عن لغاء ولرسول الله شأني بلغا أجب وصل أبدا وسلما عليه بالآل ومن له انتمى لجدت بالفضل العظيم كن لي في كل شيء يا عظيم الفضل رب اكفني البدع والشكوك ورد لي اللعين والملوك حتى أكون عابدا بالسنن عبدا شكورا ولتطيب منني يا رب قد رضيت عنك جدا فليا بكون الخديم العبدا من ساعتي وصل بالسلام على النبي واقض به مرامي وجهت وجهي إلى إلهي مصليا على رسول الله صلاة ربي مع التسليم عليه بالآل ذوي التكريم لله قلبي وروحي والبدن وديعة دأبا بسر وعلن
له تقربي بالصلاة على رسول الله للوفاة يا ربنا صل عليه بسلام في آله وصحبه على دوام إليك تبت اليوم بالصلاة عليه بالتسليم في الهداة له اكتب اليوم صلاة بسلام عني ونجني به من الغرام له اكتب اليوم صلاة بسلام ثم لآله وللصحب الكرام هب لي رجوعا للهدى عن اللغى وخدمتي له إليه بلغا على وسيلتي إليك صلي وسلما عليه وانقل كلي لك به ثم بأهل بدري وبه مكفني يا أهل الكفر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا انصرني هنا فقلي بجاه المصطفى المبري نصرك وانصرني بأهل بدري يا ربي اجعلهم معي والتصرفي عني العداء بهم بلا توقفي يا ربي ارزقني ما أشاء وعني يصرف من له شقاء يا ربي صل سرمدا وسلمي على حبيبك وكل منتمي دعوتك اليوم وإني ذو اضطرار فلاستجب ولتكفني كل الشرار نج جنابي من الفجار وصل سرمدا على المختار إليك يا حفيظ قد فررت مما يضر وإليك تبت من كل ما قدمت قبل العام فلتمه عني جملة الآثام حتى أكون كصبي ولدا في الحين واكفني دواما العداء من علي وعلى أولادي بالعلم والعمل والإسعاد منك النجاتي من الأسواء في الأرض والسماء والهواء دعوتك اللهم أن تصليا عليه بالسلام فاستجب لي وقيتني الكفر فكن واقيني جميع أهله وكن حاميني سلمني الدارين من بلائي وهب لي الشكر على النعماء لهب سلامة من الخناس والجن ثم من جميع الناس لهب سلامة الفؤاد من كدر ونجني الدارين من سوء القدر من علي بستور واقيا وزد سلامتي وزدني عافيا تبت إليك العام فاكفني اللعين وكل ما يسوءني في كل حين سخ لي في الدارين ما أهواه وفيه ما قني ما آباه المصطفى بلغ صلاتي بالسلام ولجميع الآل والصحب الكرام يا رب صل ثم صلم سرمدا عليه بالآل ومن به هدى من آله وصحبه ونجني بجاهه من شر كل زمني أجب وكن معي وكن لي أبدا وصليا عليه واكفني العداء أقول تائبا من العيوب إلى الغفور العالم الغيوب يا رب ليغفر ولوالدي والمسلمين وليقبل سعيا وجهت وجهي تائبا لربي من بدعي وفريتي وذنبي له أفوض دواما أمري وأتوصل بأهل بدري قد مسني الضر ولست أشتكي ضري لغير ذي الجلال الملك دعوته وهو دعائي يجيب فهو الكريم والقريب والمجيب نصر سيد الورى على الورى في يوم بدر فعتلى وانتصرا صلى عليه بسلام لا يريم في حزبه وليقاد ما أروم رفعه حتى غدا معتليا على العدا ولم يزل مرتقيا كف أكف المشركين عنه والكل بالتسخير خاف منه منه أروم أفضل الصلاة مع سلامه له في الآتي أدعوك يا وهاب أن تهب لي مناي في الدارين دون حيلي لك الملوك ولك الأتباع ولك من يطيع والمطاع لك السماء والأرض والهواء والبر والبحر لك البقاء هب لي في الدارين كل مطلبي وفيهما قني كل نصبي بجاه أفضل الورى ذي القدر وجاه كل قاتل في بدري بجاهه اكفني دواما من نحوا ضري وكن مانعهم ممن نووا دعوتك اليوم وأنت المنتقم يأوي إلى ظلك كل من ظلم رجوت والكريم أنت وحدك ولا أكون بك شيئا مشركا وقاية عني تقي البلايا وكرما يسوق للعتايا اجعل توسلي بأهل بدري حسني وجنتي عن أهل الكفر نجيتني اليوم من الكفر فكن مخرجني من أهله بلاض كن تبت إليك توبة نصوحا وأرتجي الغفران والفتوحا من علي بازدياد علمي وعمل وأدب وحلمي إليك ذلي لا إلى النصارى
فليصيرهم معا أنصارا دلي إليك يا عزيز عبدا لك بخدمة الرسول جدا اكتب اليوم صلاة بسلام عني بآله وصحبه الكرام لهبه تعززا بك معا ولي في الدارين جد بتوسعا تبت ذليلا لك والمختار وسيلتي إليك يا قهار فلقت قلزومك للكليم بجاهه المعظم العظيم أجز لي البحر الذي أمامي ربي بجاه المصطفى إمامي تعبت في ذا اليوم مثل أمسي ففي غد جد لي بطيب نصي تعبت لكن قد رديت عنك ولا أزال ذا ازدياد منك قني بالمختار في الدارين شماتة الأعداء والنارين وجه به إلي فيهما البشر ولتكفني به الأذى وكل شر إليك أشكو لا إلى سواك فعني يكفي سرمدا عداك أنت الذي تفعل ما تشاء فلي منك الذي أشاء لهب بجاه المصطفى الإيمان وهب لي الإسلام والإحسان لهب تجنبا عن النفاق وليهب مكارم الأخلاق هب لي به كوني طويل عمري بطاعة ترضيك وارفع قدري لك به قد تبت في ذا العام من جملة العيوب في دوامي عنمه ما مضى ونق ظاهري وباطني وطيبا خواطري لهب تقلبي لأهلي بسرور بالمصطفى ونجني من الغرور لهب به تلازم الجماعة في كل فرد وقبلا للطاعة كف العداء عني وعن أولادي وهب لنا العصمة في تمادي من علي بدوام العافية بالنعم المطيبات الضافية تبصر مدا علي يا تواب وليهب ما اخترت يا وهاب شكرك أوزعني وعاملني بالجود والكرم واعف عني كوين بكن كوني ذا استقامة وذا سعادة وذا سلامة ربيتني وكنت لي فهب لي جملة ما وهبته للأولياء وجه بجاه المصطفى بعد الصلاة مع سلام لنصيحة البغاة نهوا إلى إطفاء نورك المبين فكفهم وصليا على الأمين واجعل بجاه العظيم خدمتي كخدم الصحاب خير الأمة واجعل به رجال بدر الكرام معي في الدارين في كل مرام واجعل توسلي بهم عبادة مقبولة تجر للسعادة يا ربنا صل على محمد وآله مع الصحاب الحمد ولترضى عن نائبه الصديق رفيقه في الغار ذي التصديق ولترضى عن وزيره الفاروق سيدنا عمر ذي التفريق ولترضى عن مامونه عثمانا وزره غفرانك والأمانا وهو الذي قد فاز بالنورين وبه مرحمني في الدارين ولترضى عن وارثه علي ابن أبي طالب العلي باب العلوم والد السبطين وليهب بجاهه بسطين وصل يا خير إله عبدا على محمد ومن تعبدا من آله وصعبه وهبلي جواره به وزهزح كبلي وليهب بأهل حرف الحمزة نفع كتابك ولكشف رمزا يا ربنا صل على وسيلتي محمد وزد به فضيلتي ولترضى عن أبي بن كعبي علمني وآل كعبي وسخر ذا أن أبدا للأخنسي السلمي وانفعني دنسي وسخر ذا أن أبدا لأرقمي ابن أبي الأرقم واشف سقمي وسخر ذا أن أبدا لأسعدا ابن يزيد واحمني وأسعدا وسخر ذا أن سرمدا إلى أنس ابن معاذ ولتعذني من فنس وسخر ذا أن سرمدا لأنسة مولى الرسول واكفني المدنسا وصل سرمدا عليه بسلام بآل بالآل والسهب المزهزه الظلام وسخر داءك إلى أنيسي ابن قتادة وأذهب نوسي وسخر داء أن سرمدا لأوسي هو ابن ثابت وثبت أوسي وسخر داء أن سرمدا لأوسي ولد خولي وكمل جوسي والترضى عن إياس ابن أوسي ونجني من مأثم وهوسي وسخر داء أن سرمدا إلى إياس ابن البكير واكتب الدهر الإياس لجملة الأعداء من ركوني إلي يا ربا له سكوني ولتبني لي حسنا حسينا وهمني فيه بأهلي ولترد لي زمني يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي له جوامع الكلام سيدنا محمد والآلي وصحبه الدرر واللآلي وارض به عن أهل حرف الباء من قاتلوا العدا ذوي الإباء
وعن بجير بن أبي بجير رضى ونجني به من جوري والترد عن بحاث بن ثعلبا وسقبي لما يفوق المطلبا وسقر ذاك للبراء ولدي معروف الردي وحم خلدي والترد عن بسبسة بن عمري ولشرح الصدر ويسر أمري وسقر ذا أنسر مدا لبشري ابن البراء والتخلد بشري والترد عن بشير ابن سعدي وبي بشر زمني ذا سعدي وسخر ذاك لبلال ابن رباح وجعل مكوثي خير بر ورباح وليهب بالباء خير بركة وليسخر مشركا ومشركا يا ربنا صل صلاة تجعل بها نظامي خير فعل يفعل على النبي المجتبى وسلمي والآل والصحب وكل مسلمي والترد عن صحابه جميعا يا خير مغن لم يصل سميعا وزر رضا عن أهل حرف التاء وعن نيامه مذهب الفتاء وسخر ذاك لتميم مولى خراش الحاوي الهدى يا مولى وسخر ذاك لتميم مولى أبناء غنم واهدني بالأولى ولتميم ابن يعار سخر ذا وليطمم ما قصدته رضا بجاهه وجاههم ووفقي وبينور بهداك أفقي وسق صلاة بسلام للنبي وعنده جعلني فوق الجنوب وارض عن الصحب معا وجعلني باب هدى وبرداك اشغلني يا ربنا صلي على محمد وآله وصعبه والحمد وهب لي اليوم ثبوت القدم بأهل حرف الثاء واشكر خدمي والترد عن ثابت ابن أقرمي وليكن في أبد بالكرم والترد عن ثابت ابن ثعلبا وسرمدا سقليا فوق المطلبا والترد عن ثابت ابن خالدي وجد لي اليوم بفوز خالدي والترد عن ثابت ابن عمري ولشرعي الصدر ويسر أمري ولتكفني الضيق مع الزلزالي بالمنتمي منهم إلى هزالي ثابت الشهيد في اليمامة والترد عنه ولتدم إتماما والترد عن ثعلبة ابن حاطبي ونجني به من المعاتب والترد عن ثعلبة ابن عمري وامح عيوبي ولتصف عمري والترد عن ثعلبة ابن عنمة ونجني من باطل ومظلمة والترد عن ثقف سليل عمري وليكن بالجود يا ذا الأمر يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام سيدنا محمد والآلي والصحب واستجب به سؤالي وليهب بأهل حرف الجيم سلامة من حيل الرجيم واجبر لي الكسر وآسن للإياب بجابر ينسب للجد رياب هو ابن عبد الله وارض عنه وانصر جنابي أبدا وصنه وأجبر الأعداء لي إلهي بحق جابر بن عبد الله سليل عمر وارض عنه أبدا يا خير من يجبر من لم يعبدا والترد عن جابر بن صخري وجل مكاتبي يا خير ذخري واكتب رداء أبدا لجبري ابن عتيك ولتقبل زبري وسق رداءك إلى جبيري ابن إياس ولتطيب ميري يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي شفى وزهزع الظلام سيدنا محمد والآلي وصاب من في الناس كاللالي وحب بحق أهل حرف الحائي كل وعي بجعله ذم حائي وارض عن الحارث من ينمى إلى أنسني الردي وارزقني الإلى وارض عن الحارث من قد انتمى أوسن ابن رافع بالمعتمى وارض عن الحارث من لابن معاذ أوسن نمي يا خير من عبدا أعاذ وهب لي العصمة من كل بلاء وامحو عيوبي ومساعي يقبلا وارض عن الحارث من لحاطبي ينسب واملأ لبنا أواطبي وارض عن الحارث من لخزما نمي وقلبي أحيي أبخي جزما وارض عن الحارث من إلى أبي خزيمة ينمى وجن ما أبي وارض عن الحارث من للصمة ينسب واصرفني عن المذمة وارض عن الحارث من لعرفجا نمي يا من قد رجوت مخرجا وارض عن الحارث من لأوسي نمي قبيلة هو ابن قيسي وارض عن الحارث من لخزرجي نمي ابن قيس ولتحسن مخرجي واجعل عبادك رجال بدري معي في الدارين وارفع قدري وسخ رداء أبدا يا رحمن الحارث الذي انتمى للنعمان وسخ رداء أبدا لحارثة ابن سراقة وكن للوارثة والترد عن حارثة من النعمان وليا بجاههم يا رحمن والترد عن حاتب الذي انتمى إلى أبي بلتعة بالمعتمى والترد عن حاتب بن عمري ونجني من حاسد وغمري.
والترد عن حاطب ابن عمري ونجني من حاسد وغمري وسخر داءك إلى الحبابي من ذا أيه قال لخير بابي وسخر داءك إلى حبيبي أي ابن الأسود وكن طبيبي أبلي بحرمة الحباب وحبيب كونك لي يا خير رب وحبيب والترد عن حرام ابن ملحان وخلساني يا حفيظ الألحان وسخ إلى حريث ابن زيدي خير رضا وليجد بزيدي وارض عن الحسين نجل الحارثي يا خير معبود وخير وارثي وسخ رضا لابن الحمير حمزة ولرئيس الشهداء حمزة عم حبيبك ابن عبد المطلب واجعله في خير جنان ينقلب وانشر علي العام يا إلهي بركة الماح ابن عبد الله وبركات صعبه جميعا يا خير معت لم يزل سميعا يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي كفى السقام والكلام سيدنا محمد وآله وصحبه والمقتفي أفعاله وليهب بأهل حرف الخاء سعادة تدوم بالرخاء والترد عن خارجة من زيدي واجعل فلاهي أبدا ذا زيدي وسخر ذا أن أبدا لخالدي ابن البكير واجز عني والدي وسخر ذا لخالد ابن قيسي وزدني العلم ورق كيسي وسخر ذاك إلى خبابي ابن الأردت الصادق الحبابي وهب لي اليوم الرسوخ في العلوم فيضا وفتحا يا حكيم يا عليم وسخر ذاك لمولى عتبى خباب الردي وهب لي رتبى وسخر ذا أبدا لابن إساف خبيب المرضي وانفي الانكساف وسخر ذاك لخداش ينمى إلى قتادة وسقلي غنما والترد عن خراش ابن الصمة ولياب كوني بشرى الأمة والترد عن خراش ابن الصمة ولياب كوني بشرى الأمة والترد عن خريم ابن فاتكي وليسخر كل باغ هاتكي والترد عن خلاد ابن رافعي ولتغنني بك عن المدافع وسخر ذاك إلى خلادي ابن سويد واهد بي بلادي والترد عن خلاد ابن عمري وفي الرضا الأكبر أبق عمري والترد عن خلاد ابن قيسي وزد تنبهي وعظم كيسي والترد عن خليد ابن قيسي وليهب خير هدى وقيسي والترد عن خليفة المعروف بابن عدي والتدم تعريفي وسخر داءك إلى خنيسي ابن حذافة وزهزح نوسي وسخر داءك إلى خواتي ابن جبير والتدم خيراتي وسخر داءك إلى خولي ابن أبي خولي ولشكر سعي يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي تكفي به قلب الظلام سيدنا حبيبنا محمد وآله وصحبه ومحددي وليهب بأهل حرف الدالي ذكاء عقل وصفاء البالي وارض عن ابن قيسهم ذكوانا ومه عيوب وكفن النيرانا وسخر ذا لذي الشمالين الذي عبد عمر ينتمي والتعيذي كن لي معيذا بك من كل بلاء وكلما نويت فيك كملا يا ربنا صل صلاة بسلام على حبيبك ولقبل ذا الكلام صل على سيدنا محمد وآله وصحبه والحمد وليهب بأهل حرف الرائي تديني بالسنة الغراء والترد عن رافع المعروف بابن يزيد والتدم تعريفي والترد عن رافع الشهير بابن المعلى والتدم تطهيري والترد عن رافع ابن عنجدة وليهب سعادة مع الجدى والترد عن ربيعة ابن الحارث وليكن يا خير باق وارث وسخر ذاك إلى ربيعة وهب لي الباطن والشريعة وسخر ذاك إلى الربيع واشتري مني أبدا مبيعي وسخر ذاك إلى ربعي والتحيني بالعمل الشرعي وسخر ذاك إلى رخيلة وليهب إحياء كل ليلة والترد عن رفاعة ابن عمري وفي الذي اخترت أبقي عمري والترد عن رفاعة ابن رافعي وعمل ارفع أنت خير رافعي يا ربنا صل صلاة بسلام على خليلك الذي جل الظلام صل بتسليم على محمدي والآل والصحب وعمري يحمدي وليهب بأهل حرف الزائمة نويت فيك قائما وصائما والترد سرمدا عن الزبيري وليطيب يا كريم ميري والترد عن زيد إلى المزيني قد انتمى وعني يا مهشيني والترد عن زيد لأسلم انتمى وأرني وجه البهي المعتمى والترد عن زيد إلى وديعة نمي وهب لي مكنة رفيعة والترد عن زيد إلى الخطابي
ينسب وحشرني مع الأقطاب ولترضى عن زيد النمي لحارثا وبالنبي حبلي كوني وارثا ولترضى عن زيد النمي للدثنا والتقني الدنيا وأخرى فتنا ولترضى يا كريم عن زيادي ولد عمر ولتدم رشادي والسخرضا إلى زياد بن لبيد وعني يصرف كل ما ليس يفيد يا ربنا صل صلاة تجلب بها إلي سرمدا ما أطلب على محمد وسلم أبدا بالآل والسعب وزدني يهدا وليهب بأهل حرف الطائي وبالذي منفرد بالضائي طهارة من جملة الأدران وكون ظلي رحمة الأقران وسخر ذاء ناميا لطلحة وليسخ بشارة وفرحة وسخر ذاءك إلى الطفيل ولد مالك وكثر نيلي وسخر ذاءك إلى الطفيل ولد حارث ونور ليلي وسخر ذاءك إلى ظهيري واجعل حياتي حياة خيري يا ربنا صل صلاة تشهد بأنني إياك قطعا أعبد مع سلام قد تعينني به على العبادة وتعليني به على وسيلتي إليك أحمدا والآل والصعب وكن لي سرمدا وليهب بأهل حرف الكافي سعادة وعصمة يا كافي وسخر ذاءك لكعب ولدي زيد وصحح جسدي وخلدي وسخر ذاءك لكعب ولدي جماز المعروف بالتجلد وليهب صحة عقد ومقال وصحة الأفعال واحلل العقل يا ربنا صل صلاة تبطل مكائد العداء بها فتبطل مع سلام دائم تكمل مراد من هدوا به فيكمل على إمام المتقين أحمدا والآل والصحب وكن لي سرمدا وليهب بأهل حرف الميم فوزي بالتكميل والتتميم وسخر ذاءك لمالك النمي إلى أمية وكثر مغنمي وسخر ذاءك لمالك النصب إلى الدخيشم ولي سخما تخب وسخر ذاءك لمالك ولد قدامة وسرمدا قن النكد والترضى عن مالك بن عمري ونجني من شقوة وذعري وسخر ذاءك لمالك ولد نميلة ونجني من الفند والترضى عن مالك بن مسعود ومن يقبل عملي يا معبود والترضى عن مالك المنصوب إلى ربيعة وكن محبوبي والترضى عن مالك بن رافع ولتفن عمري كله في النافع والترضى عن مالك المنتسب ابن أبي خولي وكثر أدبي وسخر ذاءك إلى المجذري وعندك اجعلني غدا ذا بشري وسخر ذاء ناميا لمرشدي وزدني العلم وخلد رشدي وسخر ذاءك إلى مبشري ونجني من خطر وغرري وسخر ذاءك إلى محرري ونجني من موجبات ضرري وسخر ذاءك إلى مطهري وليهب كوني ذا تمهري وسخر ذاء ناميا لمحرزي وصيرني بك ذا تعززي والترضى عن محمد بن مسلما وبيبشر مسلما ومسلما وسخر ذاءك إلى مراره وهب لي التجديد والإنارة وسخر ذاء ناميا لمعقلي وعندك اجعلني ذا تفضلي وسخر ذاء ناميا لمعمري وكف عني موجبات الكدري وسخر ذاء ناميا لمصعبي ونجني من سخط وغضبي وسخر ذاءك إلى مذلاجي وعندك ارفعني بلا علاجي وسخر ذاء ناميا لمعبدي ولد وهب واحمني وأيدي وسخر ذاء لابن قيس معبدي وانصرني العام ونصري خلدي وسخر ذاء ناميا لمعبدي ولد عباد وخيب حسدي وسخر ذاءك إلى معتبي ابن عبيد وحياتي طيبي وسخر ذاءك إلى معتبي ولد عوف وبقائي طيبي وسخر ذاءك إلى مقدادي ولد الأسود وكن عمادي وسخر ذاءك إلى معوذي ولد عفراء ووسع منفذي وسخر ذاءك إلى معوذي ولد عمر وجنابي أعيذي وسخر ذاءك إلى مسعودي ولد أوس والتزد توحيدي وسخر ذاءك إلى مسعودي ولد خلدة وزد تزيدي وسخر ذاءك إلى مسعودي ابن ربيعة وزد تزويدي وسخر ذاك لابن عبد السعدي مسعود الرضي وخلد مجدي وسخر ذاك إلى مسعودي ولد سعد والتدم تحميدي وسخر ذاك إلى معاذي ولد عفراء وكن معاذي وسخر ذا أن لمعاذ بن جبل ورم أقضي وقولي والعمل وسخر ذاء لابن معيس معاذ ولتكفن اللعين يا خير ملاذ ولترضى عن معاذ بن عمري وقهر عداي لي يا ذا القهر وسخر ذاء ناميا لمهجعي
وكف ما يضرني عن مدجعي وسخر داء ناميا لمصطحي ولي أبواب خيورك افتهي وسخر داء ناميا لمعني وعني يصرف كل ما لا يعني وسخر داء ناميا لمنذري ابن محمد وخير كثري وسخر داء ناميا لمنذري ابن قدامة وقلبي نوري وسخر داء ناميا لمنذري ولد عمرو وعيال بشري وسخر داءك إلى مليلي واجعل نهاري طاعة وليلي يا ربنا صل صلاة لتسوق بها دواما خير مطلوب يفوق مع سلام تكشف الأسرار هي به على الذي أنارى سيدنا محمد قصر العلوم والآل والصعب وسقلي ما أروم وليهب بأهل حرف النون فوزي في ذا العام بالمكنون وسخر داء ناميا لنوفلي وبيبشر يا معيد محفلي ولنعيمان أخي الظرافة سخر الرضا وهب لي النظافة وسخر داءك لنصر وانصري العام كلي ولتدم تبصري ولترنع النعمان من ينمى إلى عصر وردني سعيدا دائلا وسخر داءك إلى نعمانا ولد مالك وهب للآنا فراق جملة عيوبي ماضيا بما لي اخترت دواما ناجيا ولترنع النعمان من إلى أبي خزيمة ينمى وأذهم ما أبي ولترنع النعمان من إلى سنان ينسب واجعلني دواما ذا أمان وولدني عبد عمري من النعماني سخر الرضا وليرد زماني يا ربنا صل صلاة دائما على الذي العام غدوت خادما سيدنا محمد وسلمي بالآل والصحب وكل مسلمي وليهب بأهل حرف الصادي سوقك لي مناي في تمادي وسخر داءك إلى صفوانا والعام عني زهذه الأدرانا وسخر داءك إلى صهيبي واغفر ذنوبي وامه عني عيبي يا ربنا صل صلاة لا انتهاء لا على النور المنير ذي البهاء سيدنا محمد وسلمي والآل والسهب وقصدي تممي وليهب بأهل حرف الضادي كوني بشرى كل ذي رشادي وسخر داء ناميا لضمره وكن مغيثني بخير نصرة وسخر داءك إلى ضحاكي ولد حارثة ذي الإدراكي وليهب تلازم السروري بك بلا مكر ولا غروري وارض عن الضحاك من لعبدي عمل قد انتصب وانفك الدي يا ربنا صل صلاة ترفع بها إليك عملي إذ يقع مع التقبل على محمد وآله وصحبه والمقتدي وليهب بأهل حرف العين سلامة من ضر كل عيني ولترد عن عامر المنصوب إلى أمية وكفر حوبي ولترد عن عامر المنتسب إلى البكير ودعاء استجبي ولترد عن عامر المنتسب إلى ربيعة وعيب أذيبي ولترد عن عامر ابن سلمة وليسخر يا قدير الظلمة ولترد عن عامر الذي انتصب إلى فهيرة وسقلي الأرب وسخر داءك إلى عمارة وليسخر كل ذي إمارة ولترد عن عاقل الشهيد وعدني من أفضل العبيد وسخر داء ناميا لعاصمي ابن عدي ولتدم مكارمي ولترد عن عاصم ابن قيس أصد يشره ولتعظم كيسي ولترد عن عاصم ابن ثابت والعام جدلي بدرك الفائت ولترد عن عباد ابن بشري واختر لي الخيرات طول عمري وسخر داءك إلى عبادي ولد قيس ولتزيد رشادي ولترد عن عباد ابن عيشة أشهد بعمدي لك عام سيشة وسخر داءك إلى عبادة ولد حسحاس وزد إفادة زدني فتحا إنك الفتاه وبي بشر من له فلاه ولترد عن عبادة ابن الصامت وعني يقضي العام كل فائتي واجعل متاب العام رب ما هي عني كل ما جنيت ماضيا وسخر داءك إلى عماري والعام كمل مطلبي يا باري هب لي الصراط المستقيم العام وهب لي التوفيق والإلهام ولترد عن عكاشة الذي نجا من الحساب ولتحقق الرجاء رجوت منك أن أكون في غدي في ذلك العدد دونك مدي وسخر داءك إلى عطية والعام هب لي أفضل العطية ولترد عن عبيدة واستجبي العام ما كتبته في كتبي وسخر داء ناميا لعنتره وجعل حياتك حياتي الخيرة وسخر داء ناميا لعبسي ونجني وولدي من حبسي
وسخر داءك إلى عدي وارفع إليك العام رب سعي وسخر داء الناميا لعوفي ونجني من الشقى والخوف وسخر داءك إلى عتبانا وهب لي الشعود والعيانا وسخر داءك إلى عويمي وليسخ خيرك كل يومي وسخر داءك إلى عياضي واشهد بأني العام عنك راضي وسخر داءك إلى عبيدي أي ولد التياني واشكر صيدي ولعبيد من أبي عبيدي سخر رضا وفك عني قيدي وسخر ذاك لعبيد ولدي زيد وجد لي عاجلا بمقصدي وسخر ذاك لعبيد ولدي أوس وخيبا ظنون حسدي وسخر ذا الناميا لعتبى ولد عبد الله عالي الرتبى والترد عن عتبة من لخزوان قد انتمى ولاستجب يا رحمن ليستجب بما يفوق ظني العام واجعلني سرور قرني واكتب لي العام ثواب حجي وعمرة وليكن ونجي وسخر داءك إلى أول من دفن في الغرقد مقبر المنن عثمان من ينمى إلى مضعوني بكل من هناك كل حيني واكتب ثواب الزور والجواري العام لي ولي طيب داري واكتب رداء دائما لعسما ابن الحسين والتدم لعسما وسخر دا لعسمة لأشجعا قد انتمى وأبدا لوسعا ولابن عوف عابد الرحمن سخ الرضا بالبشر والأمان وليهب بشارة تدوم يا الله يا رحمن يا رحيم ولابن جبر عابد الرحمن سخ الرضا يا خالق الأكوان وسخ رضاءك لعبد الله ابن جبير ذي العلا والجاه واجعل بفضلك مقدماتي لي وسائل إلى الجنات وسخ إلى ابن الجد عبد الله خير رضائك بلا تناهي واجعل مكاتبي تقوم أبدا مقام حج وجهاد للعداء وليا فيها تدارك جميع ما فاتني من صالحات يا سميع ولابن جيش وهو عبد الله سق الرضا ونجني من داهي وسق لعبد الله من إلى الربيع نمي رضاك يا قريب يا بديع وسق رضاءك لعبد الله ابن رواحة بلا تناهي ونجني من روم نفع من سواك وأبدا هب لي تلازم رضاك وسق لعبد الله من قد انتمى إلى الحمير منك رضوانا سما ولابن حق هو عبد الله سق الرضا يا ربي يا إلهي وليجد بالجذب والطي معا حتى أجاور الشفيع الشفعاء سيدنا محمدا وصلي عليه بالتسليم يا ذا الفضل ولابن زيد هو عبد الله سق الرضا ربي بلا تناهي ولتطوي عني العام جملة الحجب حتى أكون كعبادك النجب وسق لعبد الله نجل مسعود خير الرضا ورقني يا معبود وسق لعبد الله نجل كعبي خير الرضا ولي خير يا ربي وسق لعبد الله نجل مضعون خير الرضا ولي جد بالمخزون وسق لعبد الله نجل مخرمة خير الرضا ولتحيني من مكرمة وسق لعبد الله نجل عرفطة خير الرضا ونجني من محبطة وسق لعبد الله نجل عمري خير الرضا وفيك طول عمري وسق لعبد الله من أبوه عبد مناف فوق ما يرجوه من الرضا وليهب فيك وفي وسيلة المشفع الهادي الوفي دنيا وأخرى ما يكون عجبا الخلق من خيرك مثل النجبا وسق لعبد الله من قد انتسب إلى عمير ما رجا وما طلب منك من الرضوان والتهب لي ما فاق ظني والتزحزح كبلي وسق لعبد الله نجل ثعلبا خير الرضا ولتغنني عن مطلبا وسخ لعبد الله نجل الطارق خير الرضا وليضجد بخارقي وسخ لعبد الله نجل قيس ولد صخر ذي الهدى والكيس خير رضا ونجني ولتعلني مع سلامة وطيب منني وسخ لعبد الله نجل قيس ولد خالد سديد القيس خير رضا ومنك علمني وكن لي أبدا واحفظ جنابي وصن وسخ لعبد الله نجل سهلي خير الرضا وبي بشر أهلي وسخ لعبد الله نجل سلمة خير الرضا ونجني من مظلمة ولترد عن نجل إياس عمري والعام رم يا كريم أمري ولترد عن عمر لعوف نسبا وليحقق ما لظن كتبا وسخ رضاءك لعمر ينمى
إلى سراقة وزدني علما ولترضى عن عمر لمعبد النمي ونجني من اللغى والمأثم ولترضى عن عمر النمي لعنما ونجني من موجبات المندما ولترضى عن عمر النمي لثعلبا وبيبشر يا كريم الطلبا ولترضى عن عمر إلى معاذي نمي وكن يا مالكي معاذي ولترضى عن عمر النمي إلى أبي صرح وعني كف كل ما أبي وسخر داء لعمير بن الحمام واجعل مرادي ذا كمال وتمام ولترضى عن عمير من إلى أبي وقاص انتصب واقض مأربي ولترضى عن عمير من للحارث قد انتمى يا خير باق وارثي وجعل بقائي وارثا بالامتنان معجزة الماحي المطهر الجنان وسخر ذا الناميا لعقبا نجل ربيعة وسخلي رغبا وسخر ذا الناميا لعقبا ولد عامر وهب لي رتبا وسخر ذا الناميا لعقبا ولد عثمان وسخل النخبا وسخر ذا لابن وهب عقبا من جده كلدة وارفع جنبا وسخر ذا لابن وهب عقبا سبت ربيعة وطيب قلبا عصمتني محوت ذنبي بكني وهبت لي ما للورى لم يكني ونجني واغفر جنوبي وكني ليبهم وامه عيوبي بكني يا ربنا صل صلاة تابو ليبها فوق المنى فأذهبوا منك إليك بسلام تكفي به جنابي الأذى وتنفي على حبيبك الخليل أحمدا والآل والصحب ومن به اهتدى ولتهنني العام بكونك ليا لكل شيء سرمدا وحتنيا وسخر ذاءك إلى غنامي وسخ إلي جملة المرامي يا ربنا صل صلاة تنفي بها عيوبي بسلام يكفي ضرا وكل ما يسوى سرمدا على النبي الهاشمي أحمدا وآله وصحبه وسقليا بحق أهل الفاي فتح لوليا وليهب بأهل حرف القافي قوتهم وسعيهم يا كافي وسخر ذا الناميا للفاكه ولتغنني بك وزد فواكه وسخر ذا الناميا لفروة والعام جد لي بوثقى عروة وسخر ذا الناميا لقطبا عن يصرف جالبات النكبا وسخر ذاك إلى قداما والتقن الحساب والنداما وسخر ذاك إلى قتادا والعام جد لي بخرق عادا ولترضى عن قيس إلى مخلدي قد انتمى والعام طيب خلدي ولترضى عن قيس لمحصن النمي والعام كثر يا كريم مغنمي ولترضى عن قيس سلالة أبي سعصعة والعام كمل أدبي ولترضى عن قيس سلالة السكن والعام يا منان سق لي المنن يا ربنا صل صلاة تمحو عني بها ما ليساق قبحو من كل ما لم ترضه لظاهرا وباطنا حتى أكون طاهرا مع السلام قد يكف عني أدمت حيا كل ما لا يعني على الشفيع الناصر المشفع سيدنا محمد ذي الفنع وآله وصحبه واشهد لي يا بر يا وهاب يا ذا الفضل بأنني عنك رضيت جدا عن وسيلتي خديما عبدا وليهب بأهل حرف السين سلامة من جملة الفتون ولترضى عن سالم ابن معقلي والعام سلمني وحالي كملي ولترضى عن سالم المنصوب إلى العمير وامح عني حوبي وسخر ذاءك إلى سويبطي ولتكفني أذى جميع السطتي وسخر ذاءك إلى سليطي وليسخرهم بلا تسليطي وسخر ذاءك إلى سماكي وكف عني كل ذي إنهاكي وسخر ذاءك إلى سناني وكف عني كدر الأزماني وسخر ذا الناميا لسائبي ولد عثمان وعظم جانبي ولابن ملحان سليم سخر ذا وعندك اجعلني سعيدا مرتضى ولترضى عن سليم ابن عمري العام جد لي بردا وأجري ولترضى عن سليم ابن الحارث العام جد لي بسر غائث ولترضى عن سليم ابن قيس العام هب لي يا كريم ويسي ولترضى عن سعد سليل زيدي أكمل النيات قبل فيدي وسخر ذا لولد الربيع سعد وهب للربح في مبيعي ولترضى عن سعد سليل خوله والعام سخلي من حبيبي نيلة وسخر ذا أكا لسعد أبي وقاصن الثالث واكشف كربي وسخر ذا لابن عبادة الرئيس سعد وطيب بلقائي النفوس وسخر ذا أكا لسعد بن معاذ وسرمدا حطني يا خير ملاذ وسخر ذا أكا لسعد ولدي سهل واسعد أربعي يا صمدي ولترضى عن سعد سليل خيثما وليهب فيها هدى ومكرما ولترضى عن سعد سليل مالكي
والعام حقق الرجاء يا مالكي والترد عن سعد سليل عثمان وفيك كمل المنى يا رحمن والترد عن سعد سليل خولي والعام صدق نيتي وقولي والترد عن سعيد بن زيدي واجعل هدايا أبدا ذا زيدي وسخر ذاك إلى سهيلي وسرمدا عندك عظم نيلي وسخر ذا أن لأخيه سالي ونجني وولدي وأهلي والترد عن سهل سلالة عتيق العام وجه لي نصرة الملوك والترد عن سهل لقيس ينتمي والعام بشر بي كل مسلمي وسخر ذاك لسهل انتمى إلى الحنيف والترد للمجرما وسخر ذا أن لسهيل ولدي بيضا واجعلني النور بلدي الترد عن سوادر ابن زيدي والعام فك يا مغيث قيدي وسخر ذاك إلى سوادي ابن غزية الأديب الهادي والعام هب لي جوار المصطفى حيث أكون خادما مع الوفاء وسخله منك صلاة بسلام عني وبلغن له هذا النظام والترد عن سلمة ابن أسلما وبشرا بالأولياء والعلماء والترد عن سلمة ابن ثابتي اليوم هب لي درك كل فائتي وسخر ذا أنامي لسلمة ابن سلامة ورد للظلمة وسخر ذاك إلى سراقة ولد عمر وانف عني الفاقة يا ربنا صل صلاة تطوي لي بها السير وطمه اللغوي عني بها مع سلام تجذب لك به كل وعيبي تذهب عني به بلا إعادة على وسيلتي محمد بمن تلا وليهب بأهل حرف الشيني والهاء كون العام ذا تمكيني وذا فتوح وفيوض ورسوخ كالعارفين وكأخيار الشيوخ وسخر ذاك إلى شماسي ونقني من جملة الأدناس وسخر ذاك إلى شجاعي وعافني من جملة الأوجاعي وسخر ذاك إلى هلالي ابن أمية وكمل حالي يا ربنا صل صلاة لتهب جملة ما أحبه في المنتخب من خدمة ورؤية وزوري في كل موضع وكل طوري عسلا من قد يقيني الوهم عليه بالآل وأفضل الأمم وليهب بأهل حرف الواوي ولياي كوني ككل راوي سخر ذا أنامي لواقدي وقل إلي أفضل الفوائد وسخر ذاك إلى وديعة وعندك جعل خدمي وديعة وسخر ذا أنامي لودق وامح عيوبي كلها لصدق والتر عن يزيد ندل الحارث ونقني من جملة الخبائث والتر عن يزيد ندل المنذري وظاهري وباطني فطهري والترد عن يزيد من قد انتصب إلى رقيس واهدني بلا تعب والترد عن يزيد ندل عامري وعندك اجعلني مع الأكابر وصل سرمدا وسلم يا كريم على الذي كوني خديمه أروم خير وسيلة لذي الجلال لخائف الضلال والإضلال أشكر من شكر بالعبادة وخير من قاد له عبادة أجل من ربى وأوصل إله مغن كريم واسع معت إلى وسيلتي وقدوتي وجاهي محمد خير الورى ذي الجاهي وآله وصابه الأتباعي وكمل العام به اتباعي يا خير جاذب إليك قتا وبالذي فاق الرجاء جتا صل وسلما على المشفعي والآل والسهب وبأهل فعي وشهد بكون العام عبد الله خديم عبد الله يا إلهي يا من كفاني البلاء والألماء مغتربا وكف عني ظلما لك علي الشكر باليراعة وغيرها وأرتجي البراعة صل وسلما على الهادي الأمين محمد والآل والصحب أمين واجعل نظامي يا شكور أبدا يا خير معبود بشكر عبدا نظما يجود بالعتايا قوتا للا وينسي الضر والياقوتا واجعل مهنيا عن المربي والتطويل السير به يا ربي أجعلك الجهاد والسلوك ورد به لجملة الملوك أجعله كالحج وكالجواري ونجني به من البواري واجعل جنة عن الأوجال وقت الحياة ولدى الآجال ولتكفني به أذى الشيطان عند اقترابي ولدى أوطاني واجعله دافع البلاء والغمة دنيا وأخرى عن جميع الأمة واجعله يا ربي أشارة لمن قد آمنوا وأسلموا كل زمن واجعله يا كريم وخير ذكري في أبد لي وخير شكري واجعله يا شكور شكرا فائقا عندك لي ولتكفني البوائقا يا الله يا رب الورى يا مغني
اجعل نظامي عن سلوك يغني واجعله عندك وعند المصطفى صلي عليه بسلام ذي اصطفاء مخلصا من جملة العيوب وجالبا للفوز بالغيوب يا ربنا صل صلاة تكرمه كلي بها بما به أكرم مع سلام قد تقيني العذاب به وكل ما يسوء والحساب على ابن عبد الله عبد الله أفضل خلق الله حزب الله خليله حبيبه محمد وآله وصحبه والعبد وليهب بحق أصحاب الكناء عندك يا وهاب ما فاق المنى وسخر داء لأبي لبابة وخر لي الخير والافتح بابا وسخر داء لأبي عبيدة وكف عني قتلنا وكيدا وسخر داء لأبي حذيفة وأرني خير الورى وخيفا وسخر داء لأبي خزامة وهب لي الإسعاد والكرامة وسخر داء لأبي الحمراء وليجد بالسنة الغراء وسخر داء لأبي السليط والتقن الإفراط كالتفريط وسخر داء لأبي دجانا وهب لي الإخلاص والأمانا وسخر داء لأبي داودا سخر لي المطلوب والمودودا وسخر داء لأبي سناني وليسر طرق الجناني وسخر داء لأبي عقيلي والتقن الضلال كالتضليلي وسخر داء لأبي أيوبي والتمه عني جملة العيوب وسخر داء لأبي شراكي وزدني العلم وزد إدراكي وسخر داء لأبي الضياحي وصيرني العام كالمصباح ولأبي طلحة سخر داء وهب لي التجديد والإضاءة ولأبي النملة سخر داك والتقن النفاق والإشراك ولأبي سلمة اكتب الرضا وكف عني أبدا سوى القضاء ولأبي مسعود اكتب يا جليل رضا وطيب للمبيت والمقل ولأبي سبرة هب رضا يضم وليسر يا كريم ما أرم وسخر داء لأبي محشي والعام أذهب أودي وغي عني وهب لي تلازم الذي به أكون مثل كل جهب ذي وليأبي الخالد هب رضاك وليوجه سرمدا هداك وليأبي حبة سخر ذاك يا خير رب وكفني عداك وليأبي شيخ سخر رضا بلا عد وعدني كف مورث البلاء وليأبي كبشة سخر ذاك وليسخر كل من عاداك وسخر ذاك لأبي مليلي وسخر لي الخيرات كل ليلي اجعل مناجاتك فيها أحلى عندي دواما والتسخر للأعلى ولأبي مرثد اكتب سرمدا خيرا رضا منك والاكتب مددا اجعل نهاري كيوم العيد يا بن والتنسني مفقودي ولأبي الحارث سخر ذاك وبيبشر كل من والاك جد لي بكوني فرحة للمصطفى والآل والصحاب وهب لي اصطفاء ولأبي بردة سخر ذا بلا نهاية وسق إلي الأملاء سق لي ما رجوت منك يا كريم دنيا وأخرى فائقا لما أروم ولأبي الأعوان سخر ذا كثر وسرمدا وجه إلي ما يسر وجه إلي كل ما اشتهيت في أبل وكف ما أبيت عني دواما وقني الحسابا يا من محوت الموت والحجابا ولأبي الحيثم سق يا ربي خير رضا ولتتقبل كسبي مني تقبل ولتكن لي وافري يا وكل ما علي كفري عني بفضلك وصير كلي لك وللمختار يا ذا الفضل ليهب كوني حبيب حزبك وكونهم أحبتي لوجهك ولترد يا كريم عن أبي اليسر وليهب بالاختتام من البشر وصل سرمدا وسلم يا جليل على رسولك حبيبك الخليل سيدنا قدوتنا طبيبنا عزتنا وجاهنا حبيبنا قد اصطفيته ففاق كل من مضى ومن ياتي ومن في ذا الزمن محمد والآل والصحب الكرام وصرمدا فتخلي به فوق المرام يا من جعلت كونه لي ذخرا في هذه الدنيا وتلك الأخرى صل صلاة لي بها تكون في أبد ما شئت يا مكون مع سلام لي تكون سرمدا به على خير البرايا أحمدا وآله وصحبه والتقبلي به جميع ما يفي من قبلي. اللهم يا باقي لك الحمد ولك الشكر عليك وعلى كل ما اخترت لي أن أحمدك عليه كما تحب وترضى سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.